تغديت وبعدك قاعد يمي. امشي قوم اطلع اشتغل، شكو مقابلني وقاعد؟ ايه قوم اطلع اشتغل يلا، لا جايبك هنا بس اوكل بيك واشربك. هيك لا تلاسن، امشي قوم اطلع اشتغل يلا. حرام عليك، حسبي الله ونعم الوكيل. شي يحكي هنا بالبيت ويضوجك تجيني تقولي لي، واذا تحاكي على حكاية وما يسمع الكلام هم تجيني تقولي لي وانا اعلمه. سويت خليه يطلع يشتغل 24 ساعة مقابلني وقاعد. حبيبي. الف رحمه على والديك. تدلل حبيبي. اوه اخوي على بيت طوبة ما مشتغل بس 5000، يعني مود مرتي يطلعني اشتغل. الله حسبي الله ونعم الوكيل. خلنا نروح هي تصفى.